بقى كل هندسه عشان مش ناقصه ايه تشوف فوت امر الجن يا عم فين قاعد نفسك والله يا عم على ايه بس حبيب قلبي وبعدين بقى اي حاجه في كلب البحر اللي قاعد بره ده جايب لي صاحبه وقاعد بسم الله ما شاء الله كده 24 ساعه معانا دلوقتي مش راضي يمشي هو انا عامل مشكله ولا حاجه لا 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 هندسه يا قلبي منور مفيش حاجه بجد مش عارف انا ايه ده يا حاج ناقص يبقى عندنا ابو كلب اللي قاعد بره ده بص هندسه كانت مثلا حاجه لكنك تسمع بس زمانك لك سمحك ما يسمع يا حد انت عارف ان انا بيهمني حد انا طلعان لا لا مش انت مش انت مامتك انا راح اتكلم مش انت بجد يا ابني ده انا ولا ابني لا اسمع مني بس مش انت منور يا حبيبي يا ماما ليه يا حبيبي مش دلوقتي ليه ما لسه بدري يا عيني استغفر الله العظيم.